Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et notre séance concernant les systèmes, quelques exercices. Dans cet exercice, on va voir des cas particuliers. On a l'exercice résoudre ces deux systèmes, mais avant de résoudre ces deux systèmes, on va accéder à les cas particuliers pour améliorer vos connaissances. إذن قبل ما نبدا هذا التمرين غنحاول نوريكم لي كا بارتيكولي. إذن كيعطونا ان سيستيم على هذا الشكل ا اكس بلس بي يكغيك بلس اس تيغال سي ا بريم اكس بلس بي بريم يكغيك بلس تيغال سي بريم. إذن هنا قبل ما نوضح لكم هاد الكا بارتيكولي هنا غير غندير لكم هاد لي زيكواسيون ريدويت أو المعادلة المختصرة. يقدر يقول لك حل هذا التمرين هذا السيستم حله بالطريقة الهندسية، يعني الطريقة غرافيك. إذا ضروري تمروا على لي زيكواسيون ريدويت. ليكواسيون ريدويت هي كتلقى إيكغيك وديالات. إذا بالنسبة لهنا إيكغيك إتيغال هنا غنديرو أ سير بي إكس. هنا راه كيعطوك الأعداد راه ساهلة. هنا غنديرو موان جا إكس سير بي إكس بليس سي على بي. درت شديت سي قسمت على هاد بي اللي حدا يكراك بحال قسمت كلشي على بي، ودوزت هاديك اللي فيها إكس للجهة الأخرى تولي موان. نفس الشي هنا غنقسم كلشي على بي بريم. إذا تولي إكراك تساوي موان أ بريم على بي بريم إكس بليس سي بريم على بي بريم. هذه هي ليكواسيون ريدويت. من بعد نهضر لكم عليها. دابا المهم عندنا ان سيستيم، عندنا 3 كا، يعني نقدروا نلقاو سوليسيون اونيك يعني الحل الوحيد. امتى كنلقاو؟ يعني نلقاو واحد الكوبل، مثلا تقدر تلقاو واحد الكوبل 3 موان 2 ولا 1 0، يعني حل لهذه النظمه. هنايا اش كتعني هذه؟ ان هاد لي زيكواسيون ديال هاد المستقيم نسموه هاد المستقيم هذا هو دي، وغنسمو المستقيم الاخر دي بريم. اذا هاد المستقيم كيكونوا كيتقاطعوا في واحد النقطه نسموها مثلا ام. الاحداثيه الاولى هما هادو 3 موان 2 مثلا. هنا كيكونوا دي دغوات سيكونت متقاطعين. بالنسبة للدوزيام كا أوكين سوليسيون، ليس هناك حل. إذا بعد كنديرو الحل ديال هذا كنلقاو مكاينش الحل. إذا هنا كيكونوا هاد لي دغوات كيكونوا باغاليل. وفي الحل الجبري كنلقاو بعد كنكونو نخرجو كنلقاو مثلا زيرو استيغال واحد العدد كيلكونك. مثلا نلقاو مثلا استيغال 3 ولا مثلا زيرو استيغال موان 7. المهم كنلقاو بحال هكا. هاديك الساعة كنقولو بالعربية لا يمكن، أو كنقولو مثلا لو سيستيم نا أوكين سوليسيون. إذا هنا كنقولو نيكزيست با. هذا في الحل الجبري، وهذا الشيء في الحل الهندسي. بالنسبة للتخوازيم كنلقاو ان انفينيتي سوليسيون يعني عدة حلول، يعني عندنا ان انفينيتي دو كوبل. اذا في هذه اللحظة واش كنلقاو ان دي و دي بريم سون كونفوندي، يعني بالعربية منطبقان. وفي الحل الجبري كنلقاو مثلا زيرو تيغال ا زيرو. اذا كنقولو il y a une infinité. هنا كنقولو existe toujours. Donc il y a une infinité de
كوبل. نقدروا نعرفوا هذا الشيء، غندير لكم واحد اللون اخر. نقدروا نعرفوا هذا الشيء بالنسبه لهاد لا دوزيام كا ولا تخوازيام، يعني اوكان سوليسيون وانفينيتي تكون من هنا. اذا لقينا هاد العدد هذا كيساوي هذا، إذا كانوا متساويين، يعني إذا كانت هذيك أ سير بي و أ بريم سير بي بريم متساويين، هنا كاينين حالتين. الحالة الأولى هادو غيكونوا متساويين، إلا كانوا متساويين غندوزو لهاد الحالة هادي، هاد الحالة. كانوا مختلفين كندوزو لهاد الحالة. على حسب التمارين راه كطيحو في هادشي. غنحاولو ندوزو دابا للتمرين باش توضح لكم الصورة، ولكن غنديرو الحل الجبري. إذا غنبداو ببخومي سيستيم. إذا عندنا السيستيم هكذا. إذا كتلاحظوا هنا عندنا 2x وهنا عندنا موان x. إذا نضربو هادي فاش في 2 وهادي نخلوها هكا ونضربوها في حتى حاجة. إذا اش غيولي لي السيستيم عندنا؟ إلا ضربنا هاد السطر كله في 2 غتولي موان 2x بليس 6y إتيكال 2 فوا 5 هي 10. بالنسبة لهنا قلنا ما بحال ضربناها في واحد، يعني ما غيرناش، يعني ما غيتغير والو. إذا غنحطوها هي 2x موان 6y إتيكال موان 10. من بعد كنديرو عملية الجمع. إذا غنجمعو هادي مع هادي. إذا موان 2x بليس 6y بليس 2x موان 6y إتيكال، كنجمعو الزانكوني بوحدهم وهذوك المعالم بوحدهم، يعني 10 بليس موان 10 هي موان 10. إذا اش غندير عملية؟ إذا عندنا موان 2x بليس 2x زيرو، 6y موان 6y زيرو إتيكال 10 موان 10 زيرو. إذا لقيت زيرو إتيكال زيرو، هذيك اللي هضرت لكم عليها قبيل. إذا إكزيست كنكتبو هنا إكزيست توجور. دونك le système a une infinité de couples comme solution. ولا قال لكم اشنا هاد لا سوليسيون هي تو كوبل اكس، عفوا لو ستيلو، تو كوبل اكس بوان يغريك تيل كو. كتختاروا وحده من هاد الجوج، اما تختاروا هادي ولا تختاروا هادي. تيل كو 2x موان 6y إتيكال موان 10، وحده فيهم. فوالا. إذا هادي هي. وهنا كنلقاوهم إلا مجينا نديرو هنا هاديك المعادلة المختصرة ديال هادي غنسموها مثلا دي و دي بريم. هنا غنلقاوهم منطبقين، هاد دي ولا رسمنا دي بريم غتكون فوق منها، يعني فوق منها، يعني دي بريم. هنا كيتسماو كونفوندي. كنختارو غير وحدة فيهم، إما هادي أو إما هادي كوم سوليسيون. فوالا بور لو بروميير. بالنسبة لهاد لا دوزيام، إذا هنا حتى حنا غنحاولو نديرو الكومبينيزون لينيير التعرفية الخطية. كتلاحظو هنا كاينة 5 وهنا موان 15. إذا نحاولو نضربو هادي في 3. كتلاحظو إلا ضربتها في 3 فوا 5 سي 15 إكس، وهنا عندنا موان 15 إكس. مزيانة. إذا غتولي عندنا ديما كتحاولو تلقاو المتقابلين، السين كونترير. يعني هنا عندنا 3 فوا 5 إكس هي 15 إكس، 3 فوا موان جيكغيك هي موان 6 إكغيك، 3 فوا 1 سي 3. هنا ما تغيرش لأنه ما ضربنا في والو. تقدروا مثلا عوض 3 إذا
تختاروا مثلا هي نفسها، مثلا غتمشي على إيكغيك فاش نضربوها في موان قوا، غتعطينا بليس 6 إيكغيك باش تولي بليس إيكغيك موان 6 إيكغيك تعطينا النتيجة ديالها. نعرفو راه كاين واحد البليس، كاين واحد البليس. إذا هنا بعد لقينا هاكا، إذا غنديرو لاسوم قلنا هاد لي زانكوني بوحدهم، إذا 15 إكس موان 6 إيكغيك غنجمعوها مع هادي موان 15 إكس بليس 6 إيكغيك إتيكال 3 بليس موان 8 هي موان 8. إذا كتلاحظو أن 15 إكس موان 15 إكس سي زيرو، موان 6 إيكغيك بليس إيكغيك هي زيرو إتيكال 3 موان 8 هي موان 5. إذا زيرو موان 5 cela n'existe pas، يعني ماشي زيرو مكتساويش موان 5. دونك لو سيستيم n'admet aucun solution، مكاينش حل. إذا هنا راه خدينا مثلا هادي هي دي وهادي هي دي بريم ورسمنا المستقيمين بجوج لي دغوات خلقاهم متوازيين. Voilà pour cet exercice. Un autre séance pour voir d'autres cours.